كيفاش؟ واش كلمة كنبغيك ولا سهلة تقال لهاد الدرجه؟ زيد عليها ان اديب في المسلسل كامل هو كيعرف زينة على اساس انها زكريا، ولكن من بعد جاتني الامور منطقيه. كلمة كنبغيك كتقولها للدريه لجوج غايات، الا بصح كنتي كتبغيها، وغالبا الجملة اللي كتبع هذه هي كنحس بك بحال خويا، واما الا بغات تكتب للغاية برشا حكايات. اديب ماشي هاد النوع ديال الدراري، حيت في ال série كاملة هو خاطب ياسمين، ما عمرو دار معها شي حاجه، واللي دار معها شي حاجة هو داركو وحملات منه. ومن هادشي اديب شخص ما كيكذبش في التعبير عن المشاعر ديالو، حيت كون بغى يكذب كون كذب على ياسمين هي الاولى، لذلك كيقول الحقيقة. يعني جوج حوايج اللي يخليه يبغي زينه، الا كانت زينة او شخصية. من ناحية الجمال غنمشيو مع ياسمين، لذلك غنقول الشخصية اللي طاح فيها. المشكل ان اديب ما كيعرفش الشخصية ديال زينة، حيت اصلا في المسلسل الدريات كاملين كيتشابهوا، نفس اللبس نفس العقلية، لذلك الشخصية اللي كيعرف هي ديال زكريا. صوت مرجل ديما داير القب كيسمع الهضرة، المعنى الحرفي ديال الشخصية مرجله. الاستنتاج ديالو وصلني ان شخصية اديب شخصية كتلعب للفريقين معا في نفس الوقت، ولكن بما انه خاطب وحده لسنوات وحملات من شخص اخر، فراه اديب كيلعب للفريق واحد.